السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في حلقة من حلقاتنا على قناتكم بالباشا مصطفى. إن شاء الله في هذه الحلقة غادي نحاولوا نطرقوا لواحد الموضوع اللي هو مفيد بالنسبة للناس اللي بغاو يعني يزيدوا المعرفة ديالهم في المجالات اللي يخدموا فيها، أو بالنسبة للناس اللي بغاو يديروا مثلا يحصلوا على شواهد باش يرفقوها مع السي في ديالهم. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا لواحد الموضوع اللي ديجا طرحته في القناة ديالي، حصل على 1500 ديال لي فيو. ان شاء الله قبل ما نبدا في هذا الشرح ديال هذه الحلقه هذه غادي نعاود ناكد ونزيد نوصيكم باش ديروا لينا لابون، ديروا لنا صابوني في القناه ديالنا باش ان شاء الله يوصلكم الجديد، وباش ان شاء الله تزيد تستمر القناه ديالنا ونعطيو اكثر بجهدنا ونطرحوا لكم فيديوهات في القناه، يكون عندنا يعني واحد الباز ديال لي زابون، وان شاء الله من خلالها غادي نحاولوا نزيدو نخدمو مزيان نديرو من جهدنا باش نوصل لكم احسن يعني منتوج، واحسن ماشي منتوج عفوا، انما غادي نوصل لكم واحد المحتوى، عفوا نقول لكم محتوى اللي هو في الحقيقة محتوى يعني في الصميم. اذا حاولوا ديروا لنا ابوني في القناه، ديروا لنا صابوني في القناه ديالنا او سبسكرايب بالانجليزيه باش ان شاء الله تعاونونا وتشجعونا. وما تنساش زير لايك الى عجبك الفيديو. الى ما عجبكش الفيديو كنحترم الراي ديالك، دير ديسلايك ما عندناش مشكل. الى عجبك الفيديو دير لايك، الى ما عجبكش الفيديو دير ديسلايك، وخلي لنا واحد الكومونتير وقول لنا اشنو اللي ما عجبكش في الفيديو باش ان شاء الله نحاولوا نزيدوا نحسنوا وناميليوريو هاد يعني اميليوريو شنو الحوايج اللي خصنا ناميليوريو في الفيديو. اذا وبالنسبه غادي نخلي لكم الرابط ديال في الديسكريبشن ديال الموقع ديالنا على الانترنت، عفوا هذا الرابط هذا غادي نخليه لكم في الديسكريبشن www.defritash.tk. ان شاء الله في هذا الموقع هذا غادي نحاولوا نطرحوا لكم بعض التدوينات الالكترونيه حول يعني شرحا تكميليا للفيديوهات اللي غادي نحطوهم في القناه ديالنا، وحاولوا ضروري انا نزيد ناكد عليها ابوني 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 البطونه الحمراء. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله كما شفتوا هنايا ديجا طرحت لكم، قلت لكم طرحت واحد الفيديو من هنا تقريبا شي عام، طرحته ديال اوبن كلاس روم ديال لي سيرتيفيكا غراتويت ويت اوبن كلاس روم. في هاد التدوينه هادي في هاد عفوا في هاد الفيديو هذا كان السيت ديال اوبن كلاس روم في واحد التيم اللي كان يعني من قبل، في واحد التيم اللي في هاد الشكل هذا اللي كتشوف في الفيديو، اللي دخلتو للفيديو غتلقاوه في الفيديو كان في داك الشكل، ومع ذلك مع الوقت بدلوا ليه التيم ديالو ولا مبقاش ولا كيف كان ولا في هذا الشكل هذا اللي دخلتو ليه. غتلقاو الرابط ديال الموقع في الديسكريبسيون، غتلقاوه التيم ديالو تبدل لهذا الشكل هذا، مبقاش كي كان في الاول، وزادوا فيه شي حوايج جداد، زادوا فيهم في لي باركور مزيان، وزادوا شي حوايج جداد في الكود. دونك التسجيل فهو سهل جدا. التسجيل يعني ساهل، كتدخلوا كديروا تسجيل عن طريق جوجل، تسجلوا بالكونت ديالكم جوجل كونيكسيون الثاني. اوكي تسناو. التسجيل فهو سهل، يعني ضروري خصك تكون عارف كيفاش تسجل في المواقع باش تكون عندك واحد الفاسيليتي باش تشد يعني تدخل تحط ليزانفورماسيون ديالك. نتسناو هادشي هاد العجب بعدا يطلع. اوكي حتى ما يطلع. التسجيل فهو سهل كي قلت لكم. اوكي غنعاودو ندخلو من هنايا انه اوكي الموقع فهو هذا، كديرو www
عفوا كديرو اوبن كلاس روم في جوجل ولا بينغ ولا ياهو، كديرو فيها اوبن كلاس روم كيطلع لكم بروميير ريزولطا. وهنا لي زانفورماسيون تاع بطبيعة الحال تكون لي زانفورماسيون ديال السيت. كمل هذا. فاش كتدخلوا للسيت كتكون الواجهه ديالو تقريبا هي هادي، كتدخلوا كتلقاو طابلو دو بورد ديالكم ولا كنديرو حنا نديرو طابلو دو بورد. المهم خليها هنايا. المهم الاهم عندنا حنا هو كيفاش تجبد لي كور ديال اوبن كلاس روم. كتدخل ليكو كتكليكي على هاد الكور، وعلى فكره عندنا هنا جوج حوايج، عندنا باركور وعندنا لي كور. الباركور هما المجموعه ديال لي كور اللي كيعطيو واحد الدبلوم، والدبلوم تيكون يعني الدبلوم هذا تيكون مدفوع، يعني كتخلص فيه مثلا شي 300 دولار 300 اورو مثلا، ولا على حساب يعني على حساب شنو هو النيفو ديال هذاك الباركور، واش باك بلس 5 واش باك بلس 3 واش باك بلس 2 ولا واش باك بلس 1، على حساب الباركور اللي عندك وعلى حساب الدومين فاش ندوز الباركور. دابا نوريكم ان شاء الله الطريقه كيفاش دير داكشي. هنا لي كور كيعطيكم فقط السيرتيفيكا، يعني السيرتيفيكا شهادة اتمام الدورة. وهنا الباركور هي مجموعة من الدورات، مجموعة في واحد الباركور اللي هو كبير. من خلال هذاك الباركور كتحاول يعني بحال قلتي كتشد، يقدر تشد ماستر في هذا الباركور هذا باك بلس 5، يقدر تشدو في هذا الباركور هذا. ولكن السيرتيفيكا ما كتكونش، يعني الدبلوم هو تيكون دبلوم ماشي سيرتيفيكا، ولكن كتكون ما كتكونش مجانيه، كتكون مدفوعه، يعني كتخلص عليها باش تشدها. وبالنسبه لي كور هما هادو. بالنسبه لي كور هما هادو لي كور اللي عندنا حنا. مثلا هنا في لي كور كتدخلوا لي كور كتلقاو اللي كتبغي غير اللي هما لي باركور ولي كور لا بجوجهم. هنا حنا اللي كيهمنا هو التيم. التيم هنا في لي تيم كتلقاو جميع الدومينات ديال يعني الدومينات اللي تيخدموا فيهم الواحد، مثلا بحال هنا البيروتيك ولا الداتا ولا الديزاين ولا الديفلوبمون ولا لونتربرونيا، جيستيون دو بروجي، انسيرسيون بروفيسيونيل، ماركتينغ، بيداغوجيك اي ressources humaines, système réseau et autres. هنا كيف كتشوفوا هنا بزاف ديال الدومينات، وهنا باللغات اللي بغيتي، واش بغيتيهم بالانجلي ولا بالفرنسي ولا بالاسبانيول. هنا مثلا حنا كيهمنا الدومين مثلا ديال نقولوا مثلا الدومين ديال الماركتينغ مثلا، باغ اكزومبل الماركتينغ، او مثلا الدومين ديال ديفلوبمون. دونك هنا كتلقاو لي كور لي ديفلوبمون كور الاولاني. هنا النيفو واش موين ولا نيفو طالع شويه، وهنا عدد السوايع اللي خاصك باش تدوز داك، يعني باش تكمل هاد الدورة كلها، ديغي موين باش تكمل الدورة. هنا كتلقاو لغة البرمجة، يعني بتعلم لغة البرمجة في هاد السيت هذا فهو تيكون سهل جدا. هنا مثلا نشوفو نقلبو على هنا نفصل، وعندك هنايا عندك جافا سكريبت. مثلا نعطيو مثال، كندخلو مثلا لهذا، فاش كتدخلو لهاد الكور هذا كتلقاو انه عنده نيفو فاصل 20 ساعة باش تكمل هاد الكور كاملو، تشد السيرتيفيكات ديالك. دونك هنايا كيف كتشوفو كيعطيكم عدد السوايع نيفو فاصل. فاش كتدخلو كتهبطو لهنايا كتقراو هادشي اللي كاين الفوق، كتهبطو كدير كومونسي لي كور. ولكن قبل ما تكومونسي لي كور ضروري تكون عندك واحد ليدي جينيرال على البلون ديال الكور كيف داير، على البلون
ديال الكور. هذه هي ليدي جينيرال. نتسناو ندير واحد شويه ديال الزوم، نقصو شويه الزوم باش يبان لينا كلشي. هنا كتلقاو البارتي الاولى اشنو فيها، البارتي الثانيه، البارتي الثالثه. دونك واش الفيديو غادي نتوما تدخلوا تريكومونسي لو كور ودوزو الكور ديالكم، وفي النهايه ديال كل يعني كل بارتي عندك واحد الكويز كدوزو، ولا شباب ما تكون اكتيفيتي. الا كانت اكتيفيتي فهو راه كتصيفط ليهم داكشي، كتصيفطوا ليهم باش يصححوه ليك. الا كان كويز فهو كدوزو على شكل QCM. هنا مثلا هنا اكتيفيتي، كاينه واحد الاكتيفيتي يعني هنايا في هاد البلاصه هادي غالبا غادي يعطيوك باش دير لهم واحد تكودي لهم شي، يعني دير واحد الكود، واحد لاكتيفيتي مثلا تقاد لهم شي ابليكاسيون صغيره، ولا شي حاجه مثلا ترسم لهم شي حاجه بهاد اللغه البرمجه، ولا تقاد لهم شي بارتيه بهاد اللغه البرمجه جافا سكريبت، وتصيفطوا لهم. كيعطيك واحد البلاصه فين تصيفطوا لهم داكشي. دونك هنايا بعد ما كدوز هادشي كامل وكتكمل الكويز وكتكمل الاكتيفيتي وكيصححوا ليك وكتصيفطوا لهم، كتلقى هاد البلاصه هادي لانها تحلات، كتلقى السيرتيفيكا ديالك في طابلو دو بورد. دونك كتمشي لهنايا طابلو دو بورد، فهاد طابلو دو بورد كتلقى لي سيرتيفيكا اللي شديتيها. دونك نتسناو شويه تاني. دونك هنا في طابلو دو بورد كتلقى هنا عدد الكرات اللي عندك اللي كتابع لي سيرتيفيكا اللي شديتي، و لي سيرتيفيكا ريوسيت دو باركور يعني ديال لي سيرتيفيكا اللي هما على شكل ديبلوم، و لو سكور موين. هنا كيكونوا كاع لي كور اللي نتا كدوز فيهم واللي دوزتي فيهم، يعني اللي شديتي فيهم السيرتيفيكا واللي مازال ما شديتيش فيهم السيرتيفيكا. دونك هنايا عندي انا مثلا في هاد لي كليب بور ديفينير كوميونيتي ماناجر شديت فيها سيرتيفيكا. كان يعني عفوا بغيت نقول لكم بانه السيرتيفيكا اللي حاليا انا صراحه ما عجبنيش الديزاين ديالها اللي كيعطيوك حاليا. الديزاين ديالها ماشي بحال السيرتيفيكا، يعني الديزاين ديال هاد السيرتيفيكا هادي ما عجبنيش، ماشي بحال الديزاين ديال السيرتيفيكا القديمه. السيرتيفيكا القديمه كان الديزاين ديالها زوين بزاف ومزيان، عجبني صراحه. نتسناو على ما تطلع نوريكم السيرتيفيكا الديزاين ديال السيرتيفيكا القديمه بعدا. هذا هو الديزاين ديال السيرتيفيكا القديمه اللي كانت في اوبن كلاس روم، وكان على هذا الشكل هذا، وكان تعطيك سميتو كلشي، تعطيك الرمز ديال سميتو اللوغو ديال اوبن كلاس روم. كان حسن اصلا هاد السيت هذا قبل ما يكون سميتو كان سميتو لو سيت دو زيرو، ودابا ردوه سميه اوبن كلاس روم. وهذه هي السيرتيفيكا الجديده التي تعطيك. بان لي الديزاين ديالها شويه ناقص، خصوصا من هنا من هاد البلاصه هادي ما دايرينها بحال الا دايرين ليها داك سميتو. دونك ما عجبنيش الديزاين ديالها من هنا، ماشي بحال مقارنه بالاخرى فهي زوينه. عندها واحد التيم في العمق ديالها، كاين واحد التيم هو هذا تشوفوه هنايا، وفي نفس الوقت مورغانيزيا وكلشي جا الوسط وزوينه. المهم في الشكل ديالها في الاطار ديالها، وحتى في اللوغو تعطي واحد الجماليه ليها. اما السيرتيفيكات دابا صراحه ما عطاوهاش يعني ما عطاوهاش واحد الاهميه في الديزاين. دونك اطار سامبل بكتبه جايه في الجنب. صراحه الى يعني هاد اللعيبه هاد اللوغو ديالها سميتو هي اللي عطي شويه ديال الضوء وداكشي. هنايا هاد اللعيبه هادي شكل. دونك
دونك انا الراي ديالي ما عجبتنيش هاد السيرتيفيكات، الديزاين ديال السيرتيفيكات الجديده. دونك بلا ما نبقاو نديرو التحليل والشرح في هادشي، دونك فالطريقه باينه كيفاش تشد السيرتيفيكا وكيفاش دير السيرتيفيكا. دابا اللي غادي نشرحو دابا بعجاله غير باش ما نطولش الفيديو باش ما يكونش كبير شويه. بعجاله هو كيفاش تحصل على هاد البريميوم سولو غراتويت. تلقى واحد اللعيبه هنايا البريميوم سولو غراتويت. هاد بريميوم سولو هي اون بارتناريا افيك لانابيك. يعني لانابيك دايره هاد الشركه مع اوبل كلاس روم على حساب. ندخلو من هنايا تبروكا ليا ثاني عند الباج ديال التبروكات. اوكي سا مارش خرجت دابا. دونك l'Open Classroom offre un accès premium solo اللي هو gratuit à tous les chercheurs d'emploi du Maroc عفوا dans le cadre de la partenariat avec l'ANAPEC. دونك هنا بشراكة مع l'ANAPEC. هاد l'Open Classroom دارت شراكة مع l'ANAPEC باش تساعد الناس اللي تيقلبوا على الخدمة. دونك فاش كتهبطوا يعني في الاصل فاش كتجيو لهنايا كتلقاو واحد الاستماره صغيره كتلقاو فيها السميه ديالكم. وانا حيت اصلا انا ديجا دخلت سميتو. كتلقاو واحد السميه ديالكم، كتلقاو هنا واحد سميتو الخانه فيها السميه ديالكم، واحد الخانه فيها الكنيه ديالكم، واحد الخانه تحتها فيها لا كارت ديدونتيتي ديالكم. اول شيء قبل ما تمشيو، قبل ما تدخلوا لهاد البلاصه تعمروا داكشي كاع البيانات اللي كاين هنايا، خصكم تكونوا ديجا مسجلين في لو سيت ديال انابيك. يعني الا كنتي مسجل في السيت ديال انابيك اوتوماتيكمون فاش كتدخلوا لي زانفورماسيون اللي كاين عندكم هنايا تيكون عندكم لو بريميوم سولو. هاد البريميوم سولو باش تعرفوا بلي راه عندكم فاش كتكليكيو على فاش كتحطوا الكيرسور على هاد البلاصه فين كاينه التصويره ديالكم كتلقاو هاد بريميوم سولو هنايا هاد البلاصه هادي. دونك كتعرفوا بلي انكم مسجلين في هاد سميتو. دونك وهاد البريميوم سولو كيعاونكم باش يعني لانابيك تتبع، يعني ان تتبع النيفو يعني المستوى ديالك في هاد السيت هذا، فين وصلتي، فين اشنو كدير في السيت، اشنو وصلتي فيه مثلا، واش عندك سيرتيفيكات، واش فهمتي. وفاش كتكون عندك سيرتيفيكات من هنا وكتمشي لانابيك مثلا وكتدفع بها وكيشوفوها بلي انه عندك بالاوبن كلاس روم وهما راه عندهم شراكه، فان شاء الله تيكون عندك حظوظ باش تقبل في الخدمه ديالك. انا ديجا انت عندك فورماسيون، دوز فورماسيون في السيت، يعني فورماسيون دوزتي فورماسيون في السيت هنايا راه يعني بحال دوزتي شي حاجه نيت. دونك كدير لهم هادشي الا بغيتي تمشي تقلب على خدمه عن طريق لانابيك. كنظن اننا غادي نوصلوا للنهايه ديال الفيديو. كنشكركم بزاف على المشاهده، وكنجدد لكم اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. وان شاء الله ما تنساوش لي زابون ضروري باش ان شاء الله نعطيكم محتوى يعني نزيد في لاكسيغاسيون ديال لي بلوت ديال لي فيديو في لاشين ديالي، ونزيد ان شاء الله نعطيكم محتوى اللي هو بغيت يعني ان شاء الله. المهم حاولوا تابوناو معنا وتزوروا المدونة ديالنا على الانترنت اللي هي هذه المدونة المتواضعة ديالنا، وما تنساوش ديروا زر لايك للفيديو ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد. فعلوا جرس الاشتراك، وشكرا لكم والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله.